صباح الخير البنات، صباح النور، صباح الربح، صباح السرور، صباح الايام الجميله ان شاء الله. صباحكم كيف ما تمنيتوه، عواشركم مبروكه، عواشركم ان شاء الله بكل صحه وكل اماني مزيانه تكون عندكم. ربي يحفظكم، ربي ينولكم المبتغى ديالكم، ربي يتقبل منا الدعوات ديالنا والقيام ديالنا والصلوات ديالنا والصوم ديالنا في هذا الشهر رمضان المبارك الفضيل. الشهر ها هو سالا، ايامنا كتفوت الحمد لله على كل شيء. غير هي حاجه خصنا نبقاو نحاولوا نكملوا في ديك الوتيره اللي بدينا فيها رمضان مشى، ولكن العبادات والاساسيات خصها دائما تبقى. قرر رمضان يسالي، بداو تحضيرات اخرى، بداو التحضيرات ديال العيد، التحضيرات ديال العيد اللي مالوغوزمون حنايا في بلاد الغربه ما كنحسوهاش بزاف، لان كنكونوا بوحديتنا، ماشي البلاد كامله محتفله. دونك انتي او انت اللي خصك تخلق هذاك الجو ديال العيد، هذيك الروح ديال العيد، تخلقها في البيت ديالك مع الوليدات ديالك، مع الاهل ديالك، مع الناس ديالك، مع الناس اللي كيبغيوك وكتبغيهم. عيدكم مبارك سعيد، عيدكم كله فرح، كله امل، كله راحه ان شاء الله، وايامكم كلها تكون ان شاء الله في عباده الرحمن. هاد النهار بغيت نشارك معكم تحضيراتي للعيد، وكيفاش كنفرح وليداتي بنهار العيد، وكيفاش كنحاول ندوز العيد ديالي في واحد الجو اللي هو زوين، جو كله سكينه، كله فرح، كله نور، باش يبقاو عند الوليدات هذيك ليدي في بالكم ان رمضان حاجه مزيانه. رمضان خصنا نتسناوه كل عام، خصنا نخدموا ليه كل عام، خصنا نفرحوا به، ديك الفرحه تكون نابعه من عندنا. دونك شنو كندير انايا في العيد؟ مثلا نوريكم شنو شريت، بعض المشتريات ديالي من دي ماغازان، وغنقول لكم لي نون دي ماغازان اللي خديت منهم. كنحاول نبدل شويه في الديكورات، كنحاول نبدل شويه في الهدايا اللي موالفين نجيب. غنبداو بالديكورات اللي غندير في نهار العيد. اول حاجه غنشارك معكم واحد الديكور اللي هو بولا ليد. دونك هادي بولا ليد، عرفتي في الظلام ملي كتشعل كيكون واحد الضوء زوين، وكتعطي واحد السكينه في البلاصه اللي جالسين فيها. زوينه بزاف، اون بليس ني با شير. جو لافي اشتا ليدل ا 5 اورو، وكاينين حتى البولات الصغيورين ديالها. دونك كيكون واحد لو ديكور زوين هادئ ومريح بزاف. من غير هذا، كيف ما لا دانيير فوا كنت وريتكم انني دزت للسوق دبي اللي كاين في اونيسوبوا، كانوا فيه بعض الديكورات ديال العيد، ديكورات اللي هما زوينين ما كنلقاوهمش فاسيلمون صراحه. دونك مثلا هنايا عندنا دي غوبلي اللي مكتوب فيهم على حسب لو تام، كاين في دي كولور. انا لو تام اللي عندي كناخذ داك لو روز بال شويه غري، مكتوب فيهم عيد مبارك، عيد مبارك سعيد. هانتوما هاتي غنحل لكم شي واحد باش يلا تشوفوا مزيان. مخدوم زوين، لي كولور اللي فيه هادين مع لو تام اللي عندي. بانوا لي عندهم بزاف ديال لي كولور، بزاف ديال لي تام. هادو كيديروا 6 غوبلي كيديرهم ب 2 اورو. دونك بقيت في لو ميم تام وخديت دي زاسيات جوتابل، لان داك النهار ماشي ديال التماره ديال الفرحه. دونك خديت كلشي جوتابل كوم سا، نضحك مع وليداتي، نفرحوا بداك النهار. اي ابخي كلشي غيمشي سكي ريوتيليزابل، غنعاودو نستعملوه، اللي ما نافعش ما نافعش. دونك كاينين هاد لي زاسيات حتى هما لو ميم تام، مكتوب فيهم عيد مبارك. انا خديتهم بالغوز، بانوا لي كاينين بوكو دو كولور. حتى هادو جو بونس 2 اورو، فيهم 6. لو ميم تام توجور خديت هاد لي بوندرول كيتلصقوا على باغ اكزومبل على لو بلافون، ولا على البلاصه ديال لي ريدو، على سوبور ريدو. دونك هادو كاينه اون بوندرول مكتوب فيها عيد مبارك. هادي كدير 4 اورو وفيها 5 متر. اي توجور لا ميم شوز، لو شوا كاين عندهم مزيان، كاين لو شوا. دونك على حسب لو تام اللي عندكم في الدار كتقدروا ديروه. خديت لهم كذلك دي بتي ساشي، كان دابيتود كناخذ لهم دي بتي بواط اللي كيتحلوا كيتسدوا كمسا، كندير فيهم لي بونبون دوك الحلويات ديالهم اي تو. مي بون هاد العام
ما خديتش علاش باسكو لافي خصني توجور نبقى كنشد في هذيك البواط وكنركب فيها اي بارفوا سا مبرون بوكو طون. هاد العام قلت انا خديت ناخذ ليهم دي بتي ساشي يكونوا حتى هما فيهم ديك عيد مبارك، وابخي اللي عتبقى عندنا عتبقى اللي مانيش تبقى صافي. دونك دابيتود كنديهم معنا كنعمروهم كنديهم معنا للجامع. كنمشى ملي كيصليو صلاه العيد كنبقى نعطي الوليدات الصغار كندير دي ساشي فيهم لي بونبون وكنعطي لوليداتي باش كيعطيو للدراري الصغار اللي كيجيو يصليو في هذاك النهار. دونك هاد العام ما كتبش مع لو كونفينمون يوغا با دو صلاه العيد غنديروها غير في دارنا. دونك خديت حاجه قليله، خديت هاد لي بتي ساشي بحال هكذا مكتوب فيهم حتى هما عيد مبارك غير صغيورين اي سون بلاستيك فيهم 6 اي اوسي ا 2 يورو toujours من لو ميم ماغازان سوق دبي اللي كاين في اونيس بوا. بور بلوس دو ديكوراسيون خديت هاد الفيفيخات اللي كيعجبو الدراري ودابا بيان سور راهم كيكونوا معلقين مي في لا جورني كتلقاهم هبطوا من بلاصتهم وخدامين كيلعبوا بهم. دونك خديتهم في لو روز مكتوبه فيهم عيد مبارك. دونك ايماجيني الدراري ملي كيشوفوا هاد لي بالون حتى هما وكيبداو كيلعبوا بهم الفرحه ديالهم كيفاش كتكون. هادو حتى هما فيهم 6 اللي سون ا 1.90. دونك لي بري سون فريمون على بورتي، يعني اللي بغى يفرح وليدات ولا هذا اللي يخلق لهم داك الجو راه كاين باش. دونك قلت اشنو انا لي بلوس هاد لا ديكوراسيون اللي عندي لهم ديال لا طابل وجدت شي حليوات اللي غنشاركهم معكم تو تالور لي كادو اللي خديت للدراري. دونك قلت لكم في هاد لي ساشي غندير فيهم ان بو دو سكري شويه ديال لي بونبون اللي كيعجبوا الدراري. خديت بزاف ديال لي بونبون باسكو الوليدات ديالي مع لي بونبون لي شوكولا جو بونس كو بحال كاع الدراري راه يسون ديجا كونطون ما خاصهمش لي كادو خصهم غير لي بونبون لي غاتو لي شوينغوم اي سي تو. بون خديت ليهم با مال نديرو ليهم في دوك لي ساشي وخديت ليهم دي بتي كادو غنوريهم لكم دابا هما فارقين. اون فوا جو في لي زومبالي غنوريكم حتى هما لا ديكوراسيون اللي غندير لهم. دونك الوليد الكبير ديالي خديت لهم هذه الالفابي اون عربي. هاد الالفابي اون عربي كوم سا نبقى نعلمهم كيفاش يكتبوا العربيه. هما ديجا بادين، عندي الكبير بادي شويه عزيز عليه هادشي كيتعلم. دونك كاينين لي لاتر كاملين دونك من الاول حتى الاخر. داكشي كيف ما كنا في الصغر حاجه اللي كتفرح بزاف كتفكرنا حتى حنايا في الايام الزوينه. دونك هاد لو ليف خديت منه جوج، واحد عندي جوج وليدات جوج دراري. هاد لو ليف خديت منه جوج كل واحد يتعلم فيه شويه يقدر يكتب فيه لان خصو يكون فيه الكتابه ياتو باش يتعلموا كيفاش يكتبوا الالفابي. خديت ليهم كذلك عندي جوج وليدات وبنيه باش ما ننساش كوم ما تقلقش. خديت لهم هاد لي ليف خديتهم ب 10 يورو جو بونس ولا 12 يورو كل واحد، مي كيبانوا ليا زوينين وعايستافدوا منهم. خديت لهم كذلك هاد الصلايات. هذا بالنسبه للدراري خديت هاد الصلايات زوج في هاد لا كولور. دونك شي حاجه كياتيغ لي زونفون اوسي باش مني يمشي يصلي يكون في لو موند ديالو بوحديتو. دونك خديت زوج في هاد لا كولور كيف ما قلت في البلو وخديت وحده في الغوز لا بتيت برانسيس اللي عندي مينوشه. دونك لي كولور زوينين دايرين دي ديكوراسيون وشي حويجات زوينين اللي غيعجبوا الدراري ou qui sont pas, je trouve pas que c'est très cher, يعني les prix sont à la portée. Donc après هنايا ce qui est marqué c'est que القياس ديالها c'est 50 fois 90 cm 50 fois 90 et je l'avais acheté à 3 euros la 3,50 € الوحده. دونك حاجه كي une relation مع رمضان مع الدين ديالنا مع لا كولتور ديالنا. صلايات بحال هكذا كتوبه ديال العربيه كتوبه ديال الدين. دونك كتوبه ديال الدين لقيت عاطياهم با مال دو شوز دونك داكشي علاش فكرت في ديال العربيه. خديت لهم كذلك شنو هذه لقيتها حتى هي في سوق دبي لي كيك توبر لقيتها في سوق دبي ب 3 €. هذه ديكوراسيون مكتوب فيها عيد مبارك كدير على لو غاتو اللي كتصوبو بيان على لا طارت جوبونس زوينه بزاف. خديت لهم حتى هادو كيعجبو الدراري. بون سي با دو تو شير. خديت لهم جوبونس 6 كي تي ا 2 €. دونك كل واحد غنعطيه جوج كيسيون باش يفرحوا داك النهار.
الفرحه ديال داك النهار ني با دون ليكسي، ولا انني نشري حاجه غاليه ولا حاجه ما نقدرش عليها حقا باش الدراري يفرحوا. الدراري ديالنا كيفرحوا غير بحاجه اللي هي خفيفه. هذاك النهار نهار رمزي، حاجه اللي هي صغيره وكنعرفها كتفرح وليداتي كناخذها. كل واحد وشنو كيفرحوا. كل مره واش كنشري كل عام. واحد العام الفايت كنت خديت لهم لي زيشيك، مي ابري جو مو سوي دي سيتي ميو كناخذ لهم شي حاجه اللي هي خفيفه وكي حاجه اللي عندها ريلاسيون مع رمضان مع الدين باش تبقى راسخه لهم في البال ديالهم. لا بتيت برانسيس خديت ليها واحد تي بارفان، هي كيعجبها هادشي، واحد تي بارفان وصافي هادشي اللي خديت بوغ العيد. دونك وهذا سي ان بابي كادو اللي مكتوب فيه كذلك عيد مبارك سعيد. كم سا جو في امبالي لي كادو ديال الوليدات ونوريهم لكم توتالور كي سون ديجا بيان امبالي. دونك هادشي اللي كاين في التحضيرات. غنولي لكم توتالور لي غاتو اللي صوبت، ما صوبتش بزاف، صوبت اون كونتيتي ليميتي. دونك شي حاجه اللي غنعطي لصحاباتي للصحاب لا فامي، شي حاجه ديالنا حنايا يعني داكشي قليل. فوالو اون اساي باش نخلقوا الجو باش نفرحوا مع بعضياتنا. عرج عليكم توتالور باش نوريكم لي غاتو اللي صاوبت. لي صوبت واحد 3 ديال الاشكال. مازال جو بونس غنزيد شي حاجه. باقي لي صابلي مازال ما صوبتهمش. دونك لا بروميير دي شوز اللي غنوريكم كنديرهم في دي بتيت بواط كمسا من بعد الا وقت ما بغيناهم كنلقاوهم حدانا على بورتي دو مان. دونك هذا اللي كلكم كتعرفوها بيان سور، لي بول دو نيج ريشمونت ومن لا يعرفه. كلشي ضروري عنده هاد الحليوه كي تري فاسيل كي رطيبه على الفم. كلشي تقريبا كيصوبها. كيجي رمضان لا بروميير دي شوز خصني نصوب ريشمونت. عاد ندوز بحاجه اخرى فاسيل تري فاسيل. لي زانغريديون ديالها كتلقيهم ديجا عندك في الدار وكتكون على بورتي. يعني حتى اللي ما كتعرفش باغ اكزومبل تصوب الحلوه ولا ما عندهاش مع لا كويزين بزاف كتقدر ديرهم. دونك حتى انا سي جوست ما دوزيام اني اللي بديت كنصوب الحلوه. افون كنت كنشري، مي لاني ديرنيير مع لو كونفينمون كنا في الدار. دونك رمضان كله الحمد لله كنا دوزنا في الدار وكان عندي الوقت. جو مسوي دي بوركوا با نتعلم شويه الحلوه وندير للوليدات شي حاجه من ايديا انا اللي مصوباها، انا اللي عارفاها شنو كاين. دونك لاني ديرنيير بيسكو جافي بلوس دو طون وكنت جالسه رمضان كامل جافي في بلوس دو شوا ودرت حلوه شويه معقده لان كان عندي الوقت فيها وكان عندي الخطر ليها. دابا مع الخدمه وجري جي با الطون. دونك درت شي حاجه خفيفه كيف ما قلت لكم ريش بوند. درت هاد الحليوات غريبات باللوز افيلي كيجيو بحال هكذا. دونك هاد لي بواط هادو سون تري براتيك ديال الزاج وكيبقاو جامعين لك الحلوه ما كيدخلش ليها البرد. لقيتهم هادو في زيمان، خديت مالوغوزمون كو دو وجي ريغريتي. ملي بغيت نرجع كانوا سدوا. دونك هادو كنتسناو غير يحلوا. غنمشي ناخذ ان ستوك ديال هاد القراعي هادو ديال الزاج باسكو زوينين بزاف. دونك يفو با لي لوبي الا لقيتوهم. دونك هاد القريعات كتجمعوا فيهم اللي بغيتو وكتبقى داكشي اللي داخل فيهم كيبقى محفوظ. دونك ريجموند هاد الحليوه بحال الغريبه. ودرت اوسي دي غاتو او شوكولا ولا الفقاس او شوكولا. هذا ديريكتومون كنخليه في الثلاجه.
دونك فوالا جاي باش نشارك معكم الفرحه ديالي، الفرحه ديال التحضيرات ديالي بالعيد. داكشي اللي كيفرحني انا وكيفرح وليداتي. غير لو فيت انك توجدي الوليدات ديالك شي حاجه كي لوغ في دو بيان، سا سي ديجا كيك شوز دو واو. دونك كتعجبنا حنايا كامهات. نتمنىكم بخير وعلى خير، وكنتمنى هاد لا فيديو تكون عجباتكم وما نكونش خايله على قلبكم، وتكون هاد لا فيديو فاتكم ان تي بو بلي زيدي ديال لي كادو، بلي زيدي ديال لي غاتو. ميم سي ما عطيتكمش لي روسيت، مي سا سكا افيك بليزير الا بغيتو لي روسيت فو فات جوست ان بتي كومونتير. كنشكر بزاف الناس اللي متبعيني وكيزيد با باش كيدعموني بلي لايك بلي كومونتير بلا لو فات كي سون ابوني ا ما شين. الناس جداد اللي لا بروميير فوا باش كتشوفوني، مرحبا بكم، و سيتي ان بليزير باش نشارك معكم هذا الفيديو. نهاركم مبروك، نهاركم سعيد، عيدكم مبارك سعيد، وايامكم كلها فرح وكلها عيد ان شاء الله. مع السلامه.